غيوثي حبيبي، باكر اخر امتحان بامتحانات نص السنة. امتحانك بسيط باكر، قراءة. راح اكتبك ايش كم وحده من ذني واشوف املائك زين لو لا. خوش؟ بس ها، اريدك ترفع راسي بالقراءة، مو تنزل راسي مثل الرياضيات، ارفع راسي خوش؟ هسه انجك يا عم، خوب موجك ترفع راسي تنزل راسي، قريني واسكت. ولك انا هم صوتي، والله انا هم صوتي. اكتب زورق زيدون قريب. يعني وين؟ شنو وين يعني وين؟ هنا بالقراءة، مو صدق. ها عبالنا هنا حتى ناخذ النفرة بيه. ليش تخلي نفر عينك هسه براجدي؟ عوفنا من زيدون. استغفر الله. اكتب هاي، اكتب رائد يلعب مع الاولاد. يا دوني يا ابن الدوني. ها ويا منو لك؟ مو وياك، ويا رائد، شوفه يلعب ويا الاولاد وما نخابر. انت تعرفه رائد؟ لا. ليش تخلينا نلعب ذاك على راسك؟ عوفك من رائد، اكتب فوزية تساعد امها. ما عندك رقمها؟ شو تسوي برقمها؟ هطولك وزاحف، شو تسوي برقمها؟ عمو لا يروح بالك بعيد، قلت نساعدها. الله يا طيب، عوفك من هاي واكتب قدوري دقة بابنا. تعال وين تريد؟ افتح الباب القدوري. ولك شو تفتح؟ شو راح افتح راسي بحديدة واطلع الدم؟ نبع يا خيار والحق 30. عيني ساجدة، شوف انت مو مال قرايه، انا راح اروح امتحن بمكانك احسن. خوش؟ ظل اسحب الفوزية. تعال.